ده عمر عاصم لاعب كورة في نادي عليا وانا مش هرد علشان مش سامعك من الايربودز. وده انا عمر عثمان وده برنامج سوق الحكمة. انا الحكيم. وانا احكم منك عادي جدا، محدش مهتم. هنتكلم النهاردة في مواضيع ملهاش اي علاقة ببعض. هنتكلم ADHD عن ADHD وبيب جوارديولا ومسلسلات رمضان. يا جدع ما عادي. سكوبودي مايكودي ده لوبيس، وكان أيوة. بيسجل منور. الحمد لله. الحمد لله بالك منور. بجد الحمد لله انك منور. الحمد لله والله. لسه ما دي الفكره بقى، يعني اللي زمان بتخش لي بتقول لي كل سنه وانت طيب، اقول له العفو. بجد لحد دلوقتي. او مش عارف، دي مشكلتي انا ان انا بتوقع اللي قدامي يقول ايه، فبرد الرد بكون مجهزه. اه. اللي هي الورقه اهي يلا. انت فاهم اللي هو يعني واحد انا خلاص بسلمه الدراع فاقول لي ايه شكرا، مم. فقام قال لي مثلا ايه السلام عليكم، وقام قال لي العفو. طب أنت انت فاهم؟ تفتكر ليه ده بيحصل؟ إيه، مش عارف يعني عامة. ممكن تكون بسبب ان انا بخاف ان انا يعني ارجلش او اخد وقت في التفكير ان انا ارد. ده بيحصل. يعني انت عشان خايف ترد غلط فبترد غلط؟ لا، عشان خايف ان أنا ارد متاخر فبرد غلط سرعه من غير بديهه. انت فاهم يعني؟ طب في واحد، وليه خايف ترد متأخر؟ يعني في واحد قال لي سلام عليكم، هو كان في المكتب قدام المكتب هنا، رديت عليه وهو خارج بره. انت فاهم يعني؟ سلام عليكم. وانا بقى اللي هو طب وانت ترد غلط احسن لك عليكم ولا السلام. ولا ما تردش وتبتسم مثلا؟ لا يعني، عارف انت لما رتم الكلام يكون سريع، فانت بتتكلم. طب اقول لك حاجة حلوة أوي. انا عارف انت لما اقول لك حاجة حلوة، هل انت بتفكر بسرعة في الكلام؟ انا بفكر لا. انت قلت ما بتفكرش، يبقى يعني هو اللي بيفكر بسرعة او بيقول كلام محفوظ، فانت بالظبط. بتبقى عايز تواكب الريتم بتاعه فبتغلط. عارف انت الناس هم ايه طب ما اقول لك حاجة حلوة قوي. طب انت ليه ما تجربش انت اللي تحكم بريتم الكلام؟ يعني لو لقيته بيتكلم بسرعة انت اهدى. هو لا بس هو بيخش جميل. اهلا وسهلا سيدي حضرتك. حضرتك بقول لك بس كل سنه خلاص. طيب، عامل ايه، مش عارف ايه لا خليه يخلص الكلام اللي اصل هو خد بالك الناس دي انت مش بتفكر في اللي بيقوله اصلا. بيبقى حاترم والله، لازم يبقى حافظ، بيبقى اللي هو فاهم. في ناس بتبقى هايبر كده، يعني هو فاهم هو بيقول ايه بس هو بيقوله بسرعة. الناس مش كلها زي بعضها. لو انت شخص هادي خليك هادي. وفي اوقات اللي هو ببقى عايز منك اتكلم، بس خلاص بقى اللي هو مش عايز بقي وقف. والله العظيم يعني في اللي هو شكرا. مم. بجد بعمل كده. هو بيقول لك شكرا وانت اللي بتقف كده. عارف انت ميسي؟ مم. اه. اه. هو كان راجل بيتكلم معانا، مش ايه ده؟ اه. والله بجد مش عارف ده اكشف بقى طب ما يمكن انت مش دي تفصيلة جميلة. ايه. يمكن انت فاكر ان انت ما بتعرفش تفكر بسرعة مثلا، بس تفكر بسرعة. يعني اقول لك حاجة مثلا دلوقتي. صلي على النبي. انت رديت اهو. صح كده. ماشي. ليه بقى؟ عشان انت بترد من غير اصلا ما تفكر. انت دلوقتي رديت من غير ما تفكر. لا فكرت، كنت اقول حاجه تانية اقسم بالله. كنت تقول ايه؟ يعني صلى على النبي يقول الحمد، برضه الحمد لله حاجه كده يعني، فاهم؟ كانت رد غير اللي طب انت سامعني؟ سمع. استنى، سمع. لا طب صلي على النبي. الصلاه والسلام. انت المرة دي فكرت؟ لا بامان. اه. صح كده. عشان اتقالت بقى خلاص، فاهم؟ طب جميل. جميل. عارف قيام جلوس؟ اه. هتقول قيام هنزل. والله ايوه، يعني انت اللي هو هقول لك ليه بقى. هقول لك ليه دي جميلة قوي دي. اه عشان انت ما سمعتش اصلا اللي اتقال. صدق. طب حلوة دي. حلو ان انت قلت لا أيوة. انا كنت متوقع انك هتعارض. لا يبقى انت عشان مش موجود. مش ببقى هايم، يعني ببقى بفكر في حاجه تانية مثلا، او اللي هو انت بتقول ايه في الحالات دي؟ خلصنا السلام عليكم وعليكم، بتقولوا عليكم السلام. واحد شغال بقاله كل يوم بيشتغل، فاهم؟ فبتقول لي اما وعليكم السلام، العفو، حبيبي تسلم مم. كده. طب انت تفتكر ايه اللي بيخليك مش موجود؟ اكيد بتفكر في حاجه تانية في الحياه عامه، فاهم؟ هل انت بتفكر في حاجة تانية؟ اه ده بجد بفكر. ايوه لو استلمت الكرة دي هعمل ايه مثلا في الملعب مثلا، انا بتستسلم وانت بتتكلم مع الناس؟ اقسم بالله. استلمت الكرة هتعمل ايه؟ استلمت الكرة في نص الملعب مش مسنوق، مش عارف هتباصي فين، هتبصي ازاي؟
هتتصرف ازاي؟ لا لا لا. او لا، في مواقف انت بتحط فيها بيبقى لازم ان انت بتفشل فيها، فاهم؟ مش فاهم. يعني في الكوره بالذات، اللي هو انا بالنسبه بقعد احلل اللي هو انت ايه الحاجات اللي تخليك كوره في رجلك تتقطع منك. انت مش راجل، انت مش كويس، مش مفيش دماغ، فاهم؟ بس في مثلا اللي هو بيبقى ايه، لقطه ثلاثه داخلين عليك يعني مثلا، بتحصل. دي كانت في الاول كانت عقده بالنسبه لي، لحد ما بتعرف بقى اللي قدامك خايف منك من ايه. اللي قدامك مثلا ايه، خد ستيريوتايب عنك ان انت مثلا بتاخد الكوره الاكسلريشن عندك تك مره واحده، فاهم؟ فمجرد ما انت بتعمل كده خلاص هو راح، انت خلصت من واحد واثنين مثلا، ففتحوا لك زاويه هنا، الف بقى ماشي. بس انما انا في الاول كنت استلم الكوره اقعد احجز على ثلاثه، هتقطع، ترجع الكوره لورا، ما انت فشلت. انت فاهم؟ لو رجعت الكوره لورا عشان اللي ورا شايف هيباصي ماشي، او انما بترجع الكوره لورا استسلام من عقلك، مفيش غير ده. انت فاهم؟ دي ما بحبهاش، دي بتبقى عجز كده. شفت لقطه نيمار ساعه لما كان هو كبر، كان رايح من على الوينج الشمال زي زمان بقى عايز يرقص ويقوم خد الكوره رجعها لورا. انت فاهم؟ دي بالنسبه لي بتبقى وحشه، لان لا انت ما ينفعش. اهلا بالاي دي اتش. انا شفت بقى طلعت بره وانا بتكلم، فكرت في ان انا بجد قعدت اتكلم وفتحت 7 مواضيع في نفس الوقت. يعني كنت بتفكر في حاجات تانية وانت بتتكلم؟ اه يعني برضه اه والله فكر يعني انا جوه انا دخلت قلت ايه في الاول، وتقريبا عدى حوالي 7 دقايق صح؟ على ايه؟ في الفيديو هنا. يا ابن اللذينه. يا اسطى يا نهار اسود، يا نهار اسود، يا نهار اسود. طب انت ليه فكرت في حاجه زي دي مش اصلا؟ عارف والله ما اعرف. عدى 7 دقايق انا فتحت مثلا في كل دقيقه موضوع، ولا في كل دقيقه ونص موضوع مختلف عن الموضوع التاني. فدي حاجه وحشه وحلوه، دي ماتيريال لو هتمنتج، انما على لايف لا. يعني فاهم؟ ده لو انت طالع مذيع بس ده مباشر، الموضوع التامن. ده الموضوع يعني. لا. الحاجات دي يعني لو نزلت تبقى عيب. يعني هطلع ان انا مختل بقى خلاص بقى، فاهم؟ ما انت بتتعامل مع واحد مختل اصلا، فيعني انت ما كنتش الحمد قعدت جنبي وانا بفتح عامة البتاع الحاجات دي، فاهم؟ لا عارف لا انت ابي يوسف وهو لما كان بيريكورد من الدولاب، بس يا باشا دي حاجات قلت قوي يعني، فاهم؟ صح. ارسخ لو الفيديو ده تعرف بعدين بقى يعني. بعدين فاهم؟ قدام اه يعني مش على طول. انا يا جدعان ده من شعري، ده الموضوع التاسع. الموضوع التاسع. بص في الدقيقه التاسعه. الشعر كنت بجيبه على جنب. الدقيقه التاسعه من عمر المباراه. لا لا الا الله. الحمد لله. حمكم. عدى سبق لعلمك اصلا، والله ما كنت بصيت على التايم. انا قعدت ادور حتى عمال ابص فوق على الشمال، تحت على الشمال، فوق على. انت لقيت الوقت فين؟ لقيت الوقت تحت على اليمين اهو. انت فاهم؟ انا الاو بي اس ده كنت اللي انا معرفتي عليه ان هو بيسجل السكرين ريكوردينج بس بيسجل كاميرا برضه. لا ما اعرفش الموضوع ده. بدل ما تفتح كاميرا فيديو او حاجه وتسجل. يمكن عشان انا ما كانش عندي كاميرا على الكمبيوتر. اي دي اتش دي. مش هما دايما بيحطوا الكاميرا تحت على اليمين كده؟ تحت على الستريمرز مثلا بيحطوها تحت على اليمين او فوق على اليمين، على حسب بقى اللعبه الحاجات اللي فيها فين يعني. فبس فهي بتبقى من. وبتحر عامه. انا بقى بفتح الكاميرا الشاشه كلها، بس ده الفرق. بتحر لما اتكلم. معرفش ده من ايه. كويس. معرفش ده من كويس ايه. جميل. وتلاقي ان انا مش باين ان انا وش احمر. الحمد لله. انت كويس. انا كويس. بس بالذات بحس والله ان انا ميسي، مش في الكوره يا جدعان عشان يعني فاهم. يعني انت الحاجات اللي بتفكر فيها بقى وانت بتعمل حاجه مع حد او انت بتتكلم مع حد او كده، يعني انت بتفكر فيه كوره بس ولا؟ لا ممكن حاجات اللي هي بتحصل، اللي هو الموقف ده انا ليه ما قلتوش، ليه ما عملتش فيه كذا، فاهم؟ يعني ممكن موقف انا بتكلم مع الزبون قبليها قلت حاجه غلط، فبفكر ليه انا قلت حاجه غلط مع الزبون ده. هل انت لو ما بتعملش حاجه بتفكر في حاجات تانية؟ ما بعملش برضه بفكر. انا لدرجه ان انا لا عيب ما ينفعش كده. هل انت موضوع الصلاة
بس بحس ان حرام اعمل، يعني اعمل حاجه زي دي وانا عمال بفكر في حاجه تانية. مم. يعني اصلا الله اكبر، بفكر في الكوره برضو مثلا، بفكر في حاجه قبل كده حصلت. انت وبتقول، انت بتقول بس في نص وانت بتقول ممكن تاخد بالك ان تلغي، انت مش في الدنيا اصلا. ممكن تلغي ان انت بتقوله ده وتكمل بقى، وده والله اكبر ايه ده صحيح. اه انت فاهم؟ فايه ده؟ فانت يعني حاجه في منتهى التخلف. يعني انت بتصلي بتفكر في الكوره، هتخش النار. بتصلي بتفكر في حاجه غير الصلاه. متعرفش تركز، اللي هو يعني زمان لما الواحد كان صغير ما كانش فيه حاجه، كان بيقعد يتخيل مثلا ربنا ده عامل ازاي، مش عارف ايه. في الصلاه برضو بقى على ما اظن ده عادي. يعني انت بتتكلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، تخيل ربنا الاخره تبقى عامله ازاي، مش عارف ايه، حاجات ليها علاقه بالايه، باللي انت فيه. انت فاهم؟ انما دلوقتي ما عامه، كنت وانا صغير كنت فاكر ان في، مش عارف ليه، بس في 7 ربنا، 7 قارات. سوري، استغفر الله. طب انت ليه بتقول حاجه زي دي؟ استغفر الله. طب ليه اصلا يجي في بالك حاجه زي دي؟ ومتجزئين بقى كل واحد خلاص واحد. خلاص يا اسطى، كل واحد واحد يعني. خلاص يا اسطى، بس هي خلاص يا اسطى، استغفر ربنا يا اسطى تاني يا اسطى. انت تقول ده بس يعني ممكن، يعني حاجه زي يعني بعد كده يعني ما هو ممكن، ما هو ربنا شاف كل واحد. يعني ايه؟ ربنا شاف كل واحد، كله بيعمل ايه شايفه. قصدك انه يعني انت كان بيجي في بالك ان هو هيشوف كله ازاي؟ فانت زي ما تقول ان هو ايه، لا في مثلا لكل حد حاجه وبتجمع ده خلاص. انت فاهم يعني. طب وليه ما طب صلي على النبي. هو لو مش كمبيوتر كبير قوي، كمبيوتر كبير قوي قوي قوي، يعني كمبيوتر قوي جدا يعني، مش هو هيقدر انه يعمل ده لوحده؟ ما هو ده اللي قصدي عليه، اللي هو مثلا ربنا موزع ارواح مثلا بتاعته، ملايكه مثلا. طب ماشي، طب ما ده حاصل. وكل واحد شايف التاني. لا ده انا بقول لك على الفكر الاولاني اللي هو الغلط، اللي هو اللي مالناش دعوه، بعد كده تطور لكده. انت فاهم؟ انا كنت بفكر لوحدي برضو مع نفسي، كنت بتكسف اروح اقول لحد اللي هو ايه يعني لحد ما اقع بالكلام، قال لي انت زي بتقول ما انت ايه؟ وقعت دلوقتي كده. انت بتقول ايه؟ بالظبط، انت بتقول ايه؟ عرفت بقى ساعتها انت ايه. لا ده انت مفيش الكلام ده، مفيش خالص، ما ينفعش يعني. حته التكاثر برضو. خلاص بقى، خلاص انت دخلت في مواضيع يا اسطى ما ينفعش والله تدخل بجد. فيها، خلاص. يعني كنت احسب ان انا نبته. ان انت نبته. نبته. يعني ان انت جيت كده. نبته يا امي، بلعت نبته ما انت جوه نبته بالغلط. او بياخدوا حاجه. طب انت تفتكر ايه النبته اللي انت جيت منه؟ مش عارف. نبته انت جوه خلاص. لا ما ينفعش انا نسيت ان في كاميرا. عامة يعني لو هطلع اعمل حاجات زي دي قدام، ما ينفعش انا اللي منتج، عشان همسح الفيديو كله. كله مفيش حد يشوف القرف ده. فعلا كل ما افكر ايه اللي ممكن يتشال بقول الفيديو كله. ممكن نشيل الفيديو كله، ارشيف، ننزل بقى الصورة السوداء بقى. بقال الله خلاص، بقال الله الفيديو في ذمة الله فعلا، مفيش فيديو نازل بقى. ده برضو نفس الحال مع مسلسلات رمضان، الحمد لله. مسلسلات رمضان لو انا بمنتج مسلسل رمضان هنزل شاشة سوداء بالظبط. ودي حاجة من الحاجات الوحشة قوي. يعني واحد زي يعني كلنا بنحب وربنا خالق فينا حتة الحب للنسوان. جميل. بس لما تشوف واحدة بتستغل الحتة دي علشان تطلع تعمل فلوس، تمام، تحس ان انت مش راجل خالص. بالظبط. انت ممكن تشوف، بس مثلا بستغرب من الناس اللي بتشوف وتعمل لايك. انت بتدعم. انت ممكن تشوف وتقعد ساكت. وفي ناس تدخل تكلمها، لا بعيدا عن انت نفسهم ترد عليهم مثلا. وفي بقى الناس اللي بتخش بتعمل فولو ولايك. انا مش هقول ان انا ما بشوفش، انت ممكن تشوف. انت بتشوف، ممكن تعيد الفيديو مره، بتحركك برضو، بتعجبك بالظبط. ممكن تعيد الفيديو مره بحيث ان انت شفت حاجه جديده، شفت حاجه غريبه. بس هل هي المفروض تعجبك؟ هل هي المفروض تعجبك؟ ما مش عارف. في ممكن ممكن لا. فاهم؟ انت فاهم؟ تعجبك ليه مثلا؟ يعني في حاجات انت هي غريزه اصلا، انت
لازم عشان كده هم بيستغلوها. الناس بقى اللي ما هو لما بلاقي اللايكات اعتقد ان انت ممكن تبقى اقوى من الحاجه دي، فهي ما تقدرش تستغلك بيها. بالظبط. ما انا هحسبها ازاي؟ ان الفيو اللي انا بشوفه انا شفته، انا ما بنشرش، انا ما بشيرش، انا الفيو ده جالي انا ليه؟ واحد من صاحبي عامل لايك. ما هو الالجوريزم يعني الخوارزميات بتمشي ازاي؟ ده فانت واحد من بتحاول ما صاحبي عمل تعملش لايك عشان جالي. توقفها عندك. ايوه وقفها عندي انا شفت مررها خلاص. مسلم. شفت خلاص، انا مش هعمل حاجه، مش هاخد اي اكشن. انما الناس اللي لايك وفولو، انت بقى ايه يعني؟ انت وفي الاخر دول بقى بيرجعوا يقول لك ايه؟ ده نسوان على النت ومش عارف. وبتشيروا ناس ملهاش لازمه والقرف ده. طب ما انت بتعمل ايه؟ طب ما انت اللي بتشيرهم. خش بقى على البروفايلات بتاعت النسوان يعني. اعمل نوت انترستد. يعني مثلا بتاع اسمه بلاش بقول لك انت يا عم، هقول لك حاجه، انت بتبقى مبسوط لما بتشوف حاجه زي دي، ما عنديش اي مشكله، شوفها انت واقفل. انت فاهم؟ مش هتتشل لو كل مره دخلت عملت سيرش عليها لما تكون هفك الشوق مثلا. يعني انت دي اعمالك، ودي هتتحاسب عليها انت وذنوبك انت بتحب تعمل حاجه زي دي انا عايز اقول لك في ان السر، اعملها في السر. ما تقعدش بقى ايه تقول بقى ان يا جدعان ومش، ما انت الفولو ده بيشيرها، اللايك ده انت بتدعمها. انت فاهم؟ بتخش على اللايف بتقعد تكبس، ما انت بتعمل ايه وبترجع تقول ايه. فاهم؟ بجد الحوار ده بيعصبني. انت لو بتعمل حاجه زي دي خش اتفرج من سكات. إيه خلاص، انت استمتعك في كده، استمتعت، اطلع خلاص. ما تلايكش، ما تفول، ما فيش فول. بس معروف اسمها فين يا عم، خش سيرش كل مره بس أنا لسه لحد ما ربنا ايه. انا لسه عند رأيي. هل هي المفروض تعجبك؟ عند رايك عند النقطة دي يعني هل هي المفروض تعجبك؟ يعني ايه الحلو فيها؟ الحلو فيها ان هي بتوريك حاجات المفروض الستات التانية يعني. هل انت ما شفتهاش قبل كده؟ بتشوفها. طب بتشوفها يعني وبعدين انت لو عملت غمضت عينك دلوقتي وجربت تشوفها، هتشوفها ولا مش هتشوفها؟ هتشوفها. طب ايه بقى؟ يعني ايه هي عندها ايه جديد؟ ولا حاجة، بس هي نفس اللي انت اكلت اكلة السمك قبل كده عجبتك عايز تاكلها تاني. فاهم؟ ما انت ممكن تتخيل طعمها في بقك بس هي انت فاهم. طب اقول لك حاجة جميلة. هل بس انت لو جربت تقعد من غير اكل هتموت؟ من غير اكلة معينة لا، من غير جدع. اكل جدع هتموت جدع. في المطلق. طب هل انت لو جربت تعدي يوم من غير اكل هتموت؟ لا لو عديت 6 ايام من غير اكل هتموت؟ برضه لا. هل انت لو عديت 6 ساعات، انت بقى دلوقتي او انا دلوقتي مثلا، بلاش احنا عشان ايه ما ندخلش، هل الانسان الطبيعي العادي لو عدى 6 ساعات من غير ما ياكل وهو جعان، هل هيبقى ده بالنسبه له عادي؟ لا صح كده؟ مع انه عادي على فكره، ممكن تقعد 6 ايام من غير ده بالنسبه للاكل مثلا. وبالنسبه لحاجات تانية عادي. تعرف ان انت ممكن تقعد 6 ايام من غير النوم صح؟ وانت قعدت قبل كده قعدت كام يوم من غير النوم؟ 6 ايام. كانوا 6؟ كان كانوا 6. تعرف ان في 4 كان حاجة كده. في اصلا نمت في قصادهم الجيش، 2. في الجيش في القوات الخاصه لما بيجوا القوات الخاصه في اسبوع اسمه اسبوع الجحيم، بيبقى اسبوع ما بيناموش فيه خالص عارفه؟ فعادي ما بيناموش وبيناموش وبيعملوا تمارين. فالانسان قادر انه يعمل الحاجات دي، بس بتفرق بقى في ايه؟ مين اللي يقدر يعمل الحاجات دي؟ تفتكر مين اللي يقدر؟ هل اللي جسمه قوي مثلا؟ لا عقليا بقى انت بتمرن دماغك بقى. هي حاجه نفسيه. هي حاجه نفسيه، اقتناع ان انا اقدر اعمل الحاجه دي. فنفس الكلام مع النسوان. والنسوان بقى تقدر ان انت تعزف عنهم خالص خالص خالص، ما تبصهمش خالص، فيك القدره في لده. حاجه مضايقاني فشخ في رمضان ده بالذات، او بعيدا عن رمضان، بعيدا عن عشان مش هنقول بقى في ايام مفترجه، لان يعني هو لو ما عملهاش في ايام مفترجه هتبقى عادي. انت فاهم؟ لو عملها في ايام غير مفترجه هتبقى عادي. قصدك انها عامه طول السنه حرام؟ مطلق. فالمسلسل اللي اسمه بتاع العتاوله ده يا اسطى حاجه في منتهى الاستفزاز. والبت اللي هي لا انهي واحده؟ في انا ما اعرفش عامه بس يعني في يا اسطى بيظهر لي الحاجات دي برضه بسبب لعامه الشعب. طب انت ليه ما بتعملش انترست؟ مش بعمل ليه نوت انترنت يعني عشان عاجبينك؟ لا انا والله بشوف المنظر بشمئز وبطلع. بشمئز وبطلع لان دي مش بتظهر لك تاني. يعني هي دي مش حاجه اللي انا بدور عليها برضه يعني. فاهم؟ يعني مش الطيب بتاعك. واحده لا مش حوار الطيب، مش الطيب. الموضوع مستفز. ان واحده طالعه عماله بتقول انا اكل عيش جسمي في قلب المسلسل بتاع رمضان. يعني هي جوه المسلسل بتقول كده وطالعه بجسمها حرفيا. ما اعرفش اسمها والله مش عارف اسمها ايه والله. ما انا مش مركز والله. يعني انا لو مركز كنت اقول لك ان دي الطيب بتاعها، كنت اخش اقول لك دي اسمها كذا، بس انا مش عارف اسمها ايه.
بس هي منفوخه من كل ناحيه طبعا، مم. وبتقول كده في قلب المسلسل، والمسلسل كله طالعه فيه ان هي فتاة ليه، مم. هي فتاة طالعه طب كده تفتكر هي بتاخد فلوس من ده ليه؟ بتاخد فلوس من ده ليه. انا انا عندي هجاوب لك، انا هقول لك، انا عندي هقول لك. وجهة نظر بس احنا مش رجاله. بالظبط بس بالظبط انت كنت هتقوله؟ بالظبط لا نور ان لو العالم كله رجاله دي مش بجد هتلاقي المكان ده، مش وهتلاقي هتلاقي. واحد يلمها في بيتها، سواء ابوها، جوزها، لا اخوها، لو ابنها. لوحدها في الشارع، لو يعني لو لوحدها لو في لوحدها الشارع في الشارع مش هتطلع تعمل كده، لان مفيش حد هيدعمها، مفيش حد هيقول لها اللي هو اوكي يعمل لايك، يعمل فولو، يشيرها على حد تاني فيعمل برضه لايك، مم. فيعمل فولو، فتاخد فلوس، فتروح توسع الدنيا، تبقى زي الفل معاها، ويلا بقى. مم. وواحده تشوفها وتشوف وصلت لايه فتعمل كده، فواحد تاني يعمل لها لايك اللي هو اصلا عامل التانية، مم. وهكذا. يعني ابتدت كده، مم. فاهم؟ لو العالم كله سليم، او يعني عشان كده ببتدي من عندنا يعني صراحه. الفيديو هيتحدى حد يشوفه. انا عامه عايز اقول حد بدون ذكر اسماء خالص، يعني هو مش معانا هتذكر. بدون ذكر اسماء خالص، هو معايا هنا يعني موجود في الدنيا. تمام. شفته من كام يوم، انت لو قلت لك الموقف انت هتعرفه مين يعني. بيعمل بيكبس لايفات تيك توك، وقاعد بيكبس لايفات تيك توك. ما علينا يعني، فاهم؟ انا ما اعرفش ايه يكبسوا دي اصلا، بيعملوا ايه اللي باللايف بيكبسوا؟ تيك توك الناس اللي هم بتطلع بتعمل احكام وجوله ومش عارف يعني ايه، بقى بتكبس بيعمل كده. اللي هو القلوب والكلام، الحاجات اللي بتطلع دي. كل ما تك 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 بيزيد قلوب، فبالتالي بيجي لهم فلوس اكتر، فاهم؟ فبيعمل كده الايه، واحده بتقول طالعه بصوتها بتتنحنح قوي، ايه اللي يصير، فاهم؟ واللي بيبعت واللي بيعمل عشان بس تقول اسمه بالنحنحه. احنا وصلنا لدرجه وحشه قوي يا جدعان يعني. انت فاهم؟ هو دي مش رجوله. انت فاهم؟ تك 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 تك، ولقيته فبقول انت بتعمل ايه؟ فكره بقى، ما عشان كده اللي نرفزني ان طبعا الشخص ده مش عاجبه حال الجيل ده. ما هو طبعا الشخص ده رجل كبير مش عاجبه حال الجيل ده، فانت بتشجع الجيل ده يعني، عيب، فاهم؟ فبقول انت وفكره بكلمه كده وممسكه اقول له انت بتعمل ايه؟ فبيقول لي عادي. انت بتعمل ايه؟ انت مغيب؟ طيب انت معانا، انت فاهم؟ انما انت بتساعد على ايه؟ واحده طالعه يعني فاهم تعمل كده، انت بتساعدها. انت فاهم ان لو احنا منعنا كل ده، اكيد الفلوس اللي بتروح هنا دي هتروح في حته بالطريقه تانية. لا، وهتروح لهم هم شخصيا، خد بالك والله. ما هو رزقك، هتروح لهم هو هم رزقك شخصيا كده بس كده هيجيلك بطريقه. بالحرام بالحلال. تعرف ان في ناس مش مقتنعه بالنقطه دي؟ بالظبط. انا اتناقشت مع واحد قبل كده، بقول له انت عارف ان انت بص، في ناس مقتنعه ان انت ما ينفعش تبقى غني بالحلال، ما بتحصلش، ما ينفعش. يقول لك اصل انت اللي معاك فلوس حد تاني. هم مقتنعين كده ومقتنعين، ومهما تتناقش معاهم وتوريهم ان انا يا جماعه انا كنت في يوم من الايام انا كنت باخد كذا، دلوقتي الحمد لله بقيت باخد كذا، والسنه الجايه ان شاء الله هبقى باخد كذا. هو مش مقتنع، هو مش لاغي الفكره. ليه؟ لان هو ببساطه هو عايز يتمرقع، هو عايز يضيع وقته، وهو مش عايز يتعلم حاجه، مش عايز يعمل حاجه مفيده في حياته. فهو مهما تقنعه انه يا حبيبي انت ممكن تجيب فلوس بحاجه انت بتحبها وبحاجه بالحلال، لا ما ينفعش. اللي بيتشهر دلوقتي بيعملوا بيعملوا تفاهه، بتوع الراب وبتوع الممثلين والكلام ده، مع ان سبحان الله دول مش اغنياء على فكره. يعني انت بجد لو جيت توصلت لها دول مش اغنياء، دول بيبقوا معاهم فلوس بتكملهم لحد مرحله معينه وبيقفوا، ما فيش فلوس خلاص، بيعيشوا حياتهم بيشحتوا بعد كده، او بيتنشأوا على اعلانات، تلاقيهم بيروحوا حفلات عيد ميلاد عشان ياخدوا فلوس. فبيوصلوا لمرحله وحشه يعني. وكل الحوار ان هم بيستغلوا فتره عامله زي لعيب الكوره اللي هو بيلعب كوره عشان هو ما بيعرفش يعمل حاجه في حياته غير ان هو انا بلعب كوره، وحتى مش لعيب فيها. يعني انت لو لعيب وبتشتغل على نفسك وبتاع بتاخد فلوس حلوه، ودول نسبتهم كام برضو مش كبيره يعني، من الشعب، من الناس كلها اللي نفسها تلعب كوره دول نسبتهم قليله. فدول ممكن ماشي يبقى معاهم فلوس. الممثلين سيربرتو اللي اعلن افلاسه ده كان اسطوره في الكوره، اعلن افلاسه. لاعب برازيلي طبعا، ورجع وشرب ومش شرب ومش عارف ايه، اعلن افلاسه. هو متعود على عيشه معينه يا نهار لا زي زيربرتو ده اللي هو اللاعب البرازيلي اللي فالدنيا باظت معاه خالص. من واحد بيقبض وان كان نجم في منتخب. انت عارف منتخب البرازيل ده، منتخب البرازيل ده عشان توصل تبقى لعيب فيه حتى لو على الاحتياطي، انت عارف شعبيه الكوره عند يعني شعب زي البرازيل بيعملش حد بيلعبوا كوره، فان انت تطلع من وسط كل دول والعالم كلهم بيحبوا الكوره
والعالم كلهم يا اسطى كلهم حرفيا ما فيش حد فيهم مش لعيب، وانت تطلع من ما بين كل دول وتطلع ما بين تبقى ما بين 22 واحد من اصل كام ده اللي مليون. بتكلم فيه ان هي نسبتها مش عاليه. انت هتبقى جامد. نسبتها مش عاليه، اللي هم حتى الناس بتقول فيها التفاهه دي، الناس بتقول ان هم بيكسبوا بالتفاهه او بيبقوا معاهم فلوس بالتفاهه، نسبتها قليله جدا ان انت تنجح فيها. عامه يعني حياه لعيبه الكوره مش تافهه، لا جربتها. انا مش بتكلم، انا بقول الناس اللي بتبص لها انه انت أيوة انت بتعمل ايه، يقول لك كده، يقول لك انت بتعمل ايه يعني، جرب تتمرن كل صح في الاسبوع 3 4 مرات. بس انا بتكلم على ايه، الناس اللي ودش بتبص لها ساقع كل يوم، الناس اللي بتبص لها صح. ولو انت مسافر في اوروبا ودش ساقع يا نهار اسوخ يا جدعان، انا جربتها الله ينور عليك. 4 كلام ايام. مظبوط، كلام مظبوط، كلام مظبوط وموزون جدا. بس فلنفترض انت مش عارف الكلام ده كله وبتبص لها يا عم انها انت اتولدت لعيب، بس في ناس بتبص لها كده تقول لك لا هو اتولد لعيب خلاص، انا ما اتولدتش لعيب خلاص. خلاص تيجي تقول لي طب ما حبيبي ما في حاجات تانية ممكن تعملها، خلاص طب انت عشان تحافظ على اللعيب ده تعمل ايه؟ ما انت رجليك انا مصدقك والله، انت متعصب للموضوع عشان انت عشان انا جربت انا فاهمك، بس انا بتكلم بفترض ان انا دلوقتي غبي وفاكر كده، حتى دي مش سهل صح. بس ده اللي بتكلم فيه. المقصود بقى ان الولايه اللي طالعه فاتحه لايف دي كده لو كله بقى رجاله ما هي الفلوس موجوده. ما ده اللي بقى كنت بتكلم فيه، احنا وقفنا هنا موجوده. دي شافت ان في طريقه زي دي تاخد بيها الفلوس فهتعمل كده. لو ما فيش طريقه غير دي والله هيوصل لها نفس الفلوس بس بطريقه اعف وطريقه احسن وطريقه كويسه صح. لو الناس كلها بقت بني ادمين بالظبط وفلوس كتير فاهم، وهتوصل لها نفس هي بالنسبه لها شايفه ان هي لما تطلع تتنحنح كده وتتعامل كده بالبتاع في التيك توك وتعرض شويه حاجات بالمنظر ده، شايفه ان الفلوس اللي بيجيلها دي كتيره. لا دي هي نفس عدد الفلوس. ربنا كريم ورزقه واسع بشكل انت لا تتصوره. انت لو عندك معزه في البيت، ربنا ممكن يكرمك وتلاقي المعزه دي ولاده جدا وتلاقيها بتجيب لبن جدا وتلاقي الفراخ اللي عندك بتزيد جدا وتلاقي الفراخ اللي المفروض بتموت دي ما بتموتش خالص، فتلاقي ربنا بيرزقك وانت اصلا ما بتشتغلش على فكره. يبقى عندك والله بجد معزه في البيت وتلاقي نفسك مليونير ولا ملياردير بعدها. دي 10 سنين. هو انت لو دخلت مجال ما انت بتقعد 10 سنين على ما تبقى معاك ملايين. انت لو عندك بقره في البيت والبقره دي بتجيبها كام يعني، بتجيبها نونه كده ب 3000 مثلا، بتجيبها بكام يعني؟ الناس بقى بتبص له بقى في حته اللي هو انت بتقول 10 سنين اهو، الناس بتقول لا ما انا افتح لايف تيك توك فعلا هو بقى من يوم وليله ولا شهر ولا حاجه. ما هو انت لو مكتوبه لك، ما هو ده اللي بتكلم فيه. ما دي بقى في فرازه انت لو هتوصل لدي فعلا زي ما احنا بنتكلم على اللعيبه مثلا من شهر، لو انت هتوصل لها في خلال سنه وتبقى لعيب ومشهور وتلعب في المنتخب وبتلعب في اعلى دوري في العالم وبتاخد ملايين في السنه وبتاع ماشي، ما هو انت لو مكتوبه لك يبقى البقره اللي احنا بنتكلم فيها دي هتحصل لك برضو دلوقتي. يا عم هيجي حد يقول لك يا عم تعالى بالله عليك امسك لي المزرعه بتاعتي واعمل لك مش عارف ايه، وانت هيعجبك الموضوع والمجهود اللي انت بتبذله في التيك توك هتبذله في حاجه تانية ليها علاقه بالموضوع وهتبقى لسه بفكر فيها حالا ان حياه الناس بتوع التيك توك مش يعني مش سهله برضه. ما ده اللي بتكلم فيها ولسه كنت بقوله دلوقتي. مش سهل ان انت تعدي تبقى انت ما يعني خلاص انت منظرك كده في نص المجتمع. انت لو ضحيت التضحيات دي بقى في حاجه تانية في مجهود. انت لو نظرتك كده في نص المجتمع وبقت الشخص اللي بتطلع وعارف ان انت الناس كلها عارفه ان انت الشحات، انت خلاص انت تخليت مثلا عن انت تروح لواحده تتقدم لها، ممكن يكون ده مثلا بيحب واحده فهيروح يتقدم بالمنظر ده، ابوه يقول له يلا بالجزمه فاهم. فادي اول حاجه. تاني حاجه مش هيعرف يخش في اي بيت زي ما بقول لك، مش هيعرف ان هو يتعامل بقى في المجتمع تاني، ان هو مش عارف يكلم ابن اخته ينصحه بحاجه، ينصحه يقول له انت فاهم، ينصحه يقول له ينصحه يقول له ايه. فانت ضحيه. بس اقول لك الناس دي بتلاقي في الاخر برضو مجتمعها اللي ما فيهوش اي قيم. يعني بيلاقوا مجتمع كده معين ما فيهوش اي قيم بيعرفوا يدخلوا فيه عادي بيعملوا لهم كومباوندات دلوقتي. بيعملوا لهم بيعملوا لهم مجتمعات فيزيكال يقدروا ان هم يلاقوا بعض فيها. بتلاقي نفسه المدياسه جدع جدع والله. فلا مش ما بنغلطش يا جماعه في الناس يعني في الكومنتات، احنا بنتكلم في المنطق يعني يعني احنا ماشي مش عندنا جواب اجتماعي بلوه بلوه مش فاهم عليك اشيلك خالص. لا يعني اللي اقصده انه يعني مش معنى تخيل العبث ده فايرال بالنقطه اللي طالعه هنا دي هاي فايرال بالنسبه لي مش مهم يعني ولا انا بس يعني احنا اصلا يعني احنا فتحنا كاميرا كده بس والسلوك اللي دي عصام محدش مهتم حد مهتم انا الحكيم وانا احكم منك عادي جدا. محدش مهتم محدش مهتم والله.
محدش مهتم كده بالظبط. بس انت ما حد يعرفك، حد يعرفني، محدش ولا يعرفني. أي حاجة. ولو عارفني يعني ماشي لو انا الفيديو ده مثلا جاب ولا غيره اه جاب مليار، هل حد مهتم؟ محدش مهتم. لا ولا هنعمل اي حاجه عامه، مش هنعمل حاجه والله. انت الحاجه الوحيده اللي هتفيدك. على احنا لو جالنا الفرصه دي والحوار ده حصل وربنا ما نعمل، هنعيش حياتنا الطبيعيه عادي جدا. انا مش هننزل. هنزل فيديو تاني عادي جدا. انا بالظبط. لان انا جربت لما كان الفيديوهات بتجيب 0 فيوز. مهم. انا نفس الشخص لما الفيديوهات بتجيب 100، انا نفس الشخص لما الفيديوهات بتجيب 200 بتجيب 300. وما بحاولش اتغير، ما بحاولش ان انا اشوف مثلا ايه اللي بيجيب ناس واعمله. هنكمل في الاكتيفيتي بتاعتنا عادي، ممكن بالظبط. ما ندورش بقى نكمل الشهره دي واخرتها ايه، مش عارف ايه، فاهم؟ بالظبط. يعني ممكن اخدها بقى لسكه تانية، سكه الكوره بقى، يعني تعالوا بقى فاهم. اللي هو انا كان نفسي اعمل كذا من زمان، فاقول لكم بقى عليه تعالوا لي وبتاع. بقى، تعالوا لي بقى، انا عايز اصلا ايه، عايز اعمل دوري آه. خماسي على الضيق كده عشان ارجع متعه الكوره بتاعت زمان يعني. يلا والله يلا الناس والله بجد. والاثنين ثلاثه اللي بيتفرجوا اللي دول هيتفرقوا نفسي والله يعني، بس يا جدعان ده هيترفع على النت، انا اول واحد هيترفع عني. اول واحد الساعه كام، ولا يكون حد قالها قبلي، ولا كل حد فكر فيها ايه ان فكره الدوري مش عارف. بص بالظبط اكيد في ناس فكرت فيها زي مشروع الكتاكيت كده، بس ما حدش بيعمل. 20/3/2025 الساعه 10:54 حقوق دقيقه، حقوق النشر والطبع. عشان ايه اللي عايزه، بما ان الكوره بقت وحشه يعني، بقت كلها فقررت حكومه أيوة. عمر عاصم بقت كلها عباره عن روبوتات تتحكم فيها انت المدربين. اسمك عمر ايه؟ عمر عاصم. عمر ايه حسيب؟ مع عاصم حلو اهي، مفيش حد في كنت بتقول عايز يبقى اسم بروفيشنال معين. مش يعني هو ده يعني هو كان الاسم، انا مش فاكر كنت انت قايل ايه. مندور يعني. مشيها اي حاجه، عمر عاصم. احنا قلنا لكم اسمه بالكامل دلوقتي. لا عامة عمر عاصم شغال يعني، مفيش مشكلة يعني، ما علينا. عمر عاصم. عمر عاصم. فيعني بما ان الكرة بقت عبارة عن 11 روبوت يتحكم بيهم المدرب، وبقى اللعيب ملوش اي قرار ان هو ياخده في الملعب، وحوار بقى رخم. فنفسي اعمل حاجة كده ترجع امجاد الكرة بتاعت زمان، ايام زيدان والناس. اللعيب كان حر والله، كان بينزل كده فاهم، تحس ان هو عنده شخصية، اسطى. تحس انه عنده شخصية، تحس انه عنده بتاع. واقف كده يا اسطى بسجاره في نص الملعب. بص انا هعمل اللي انا عايزه، انت جاي ما انا مضغوط عليا من 2، طب يلا انا ماشي. مش اللي هو لا بص انت شوف يعني جوارديولا مع كامل احترامي ليه، اللي انت بتعمله في اللعيبه ده عقدهم نفسيا. يعني اللاعب مثلا لو مثلا اسمه ايه، التاريخ كان في حاجه العمر الافتراضي بتاعه، لو اللعيب العمر الافتراضي بتاعه مثلا 20 سنه نفترض، هو بيخليه 10 مع جوارديولا هيبقى 10. حرفيا بيفرتك دماغ اللعيبه، مش بدنيا خد بالك، بيفرتك دماغتهم بتبقى اللي هو انا المفروض انت واقف يا اسطى في قلب الملعب اللي هو اعمل ايه بجد، حركه محسوبه ومش عارف ايه، وموضوع كبير وادوار مركبه. وده اللعيب بيبقى بيلعب في بيعمل ادوار مركزين 2 أو 3 كمان، فاهم يعني. انت ما بقتش موهبه، بقت دماغ، بقت دماغ وعقليه، وبقت يعني انت ممكن تلعب كوره مع جوارديولا. الله يكرمك يا رب والله العظيم، طالما تفكك من رجليك، طالما دماغك كويسه، طالما ما عنديش رجلين والله العظيم هبقى مبسوط انا وجوارديولا مع بعض. انت لو عندك دماغ كويسه فشخ هتفهم جوارديولا وهتبقى حبيبه جدا جدا. ده ما يمنعش يا جدعان برضو ان في يعني ناس كان يعني في سافينيو، ما هو بيلعب في السيتي ومهاري، بس انا بتكلم على لعيب مثلا، وفي دي بروين شخصيه البطل. بتكلم عن شخصيه البطل. انا يعني مثلا انا ما بحبش الريال، بس شوف الريال، شوف انشيلوتي كده دايما في المحاضره بيجي يقول لهم رجاله احنا نخسر، احنا هنخيب ولا ايه؟ العبوا، احنا هنخيب ولا ايه؟ العبوا بالظبط. يعني انت عندك لعيب زي فينيسيوس وبلينجهام ورودريجو ومبابي، 4 عندهم حلول فرديه، انت دول لو قلت لهم يعملوا ايه انت خسرتهم. احنا برضه عندنا نفس الموضوع، عندنا دي بروين، عندنا واحد اسمه سافينيو، عندنا مرموش، عندنا دوكو، عندنا فودن. دول لو قلت لهم يعملوا ايه برضه انت خسرت. يعني واحد زي سافينيو لو ممكن ياخد الفريق يتمشى، انت فاهم. هالاند مش عارف كان طالع في ماتش ب4-5 تجوان، جوارديولا جه كلمه قال له بس انت في اللقطه اللي جبت فيها جون دي، عارف في لقطه جاب فيها جون، قال لا انت المفروض كنت تعمل كذا. انت عايز ايه؟ انت فاهم. وعليكم السلام. عايز كابل باور بتاع شاشه، كابل باور شاشه تمام. فيجا
حاجه بسيطه يعني اقل حاجه عندي. حسابهم كام؟ 90 كده، 50 و40. النهارده الحاجات اللي بتطلع في الاخر دي بص حطينا على الويتنج والنبي. ده حلو. يعني حاجه من الحاجات مثلا اللي حصلت ان انا قلت للراجل بديله الحاجه وبقول له شكرا. انا انت اللي قلت له شكرا. يعني بديله الحاجه وبيديني حسابها فبقول له شكرا. ما عاديه؟ ايه؟ عاديه؟ عاديه ان انا هو والله عادي بقول الحاجات دي ساعات يا اسطى. بس هقول لك حاجه، هو في الاغلب الشخص لما بيفكر في حاجه وهو بيعمل حاجه تانية يعني مالتي تاسكينج. لا مع الجات رايزن. لا ما انت ماشي ممكن تبقى مالتي تاسكينج، بس انت بتفكر في الحاجه. انت دلوقتي بتفكر في دي، لو بتعمل حاجه تانية هتبقى مركز فيها، حتى لو انت بتسمع حاجه تانية او بتعمل حاجه تانية يعني هتبقى برضو في مركز في حاجتين. ما بعرفش اعملها اصلا. ايوه هتبقى مركز في حاجتين، انما ما هقول لك حاجه، انت لو مش بتركز في حاجه مش هتعرف تركز في حاجتين. فالصح لو انت تركز في حاجه. انا بفكر في حاجتين، انا مركز في حاجتين. تركز في حاجه. اه فكر في 60 حاجه بس تركز في حاجه. اه هو اقول لك حاجه، في حاجه بتحصل كده. انا لو جيت دلوقتي شكلي وحش قوي يا اسطى في الكاميرا يا اسطى، باين من نوع العيال بتوع ايجيبت يا اسطى. مواب حكيم جرب تسمع مني. يعني لا كلامي انا بصيت فعلا كلامي مش لايق على بص انت بدات تعمل كده وكده وبتاع. كلامي مش لايق على منظري والله بص العظيم. صلى على النبي، انا اقول لك حاجه حلوه قوي. عليه الصلاة والسلام. لو انا دلوقتي مسكت البتاعه دي ورحت عامل لك ازاي، رحت عامل لك مثلا، او جبت مثلا ايه كهرباء، كهربتك جامد قوي بس، او رميتك من سور من فوق السطح مثلا في الدور ال 88. انت يا اما هتفكر في حاجه تانية عشان ما تدركش اللي بيحصل دلوقتي، يا اما انت يا اما هتفقد الوعي تماما، وده برضو التطور الطبيعي لان انت مش عايز تحس باللي بيحصل دلوقتي او مش عايز تدركه. فانا شايف ان الشخص اللي مش راضي عن الواقع بتاعه او اللي مش حابب الواقع بتاعه بيتنمى عنده الحته دي، حتى لو هي ماشي انا كنت زمان مش حابب دلوقتي حابب تفضل عنده. فانا مثلا لو انا كاره نفسي مثلا، انا دلوقتي شايف ان انا شخص انا مش حابب الشخص ده، هحاول باي طريقه ممكنه، انا بتكلم عن نفسي تمام، هحاول باي طريقه ممكنه، وانا عملت ده في فتره من الفترات يعني، او لحد دلوقتي بعمله، كلنا بنعمله، بس لو انت واخد بالك ما بتعملوش كتير. يعني دي حاجه طبيعيه عقلك بيعملها، انه بيحاول ينقذك. انت لو انت فعلا كاره نفسك، انت بتتخيل نفسك ان انت شخص تاني. قبل ما بتنام على المخده بتحط راسك وبتقعد تتخيل تعمل حاجات معينه انت ما عندكش القدره انك تعملها، ايا كانت ايه الحاجات دي، سواء بقى تخيلات ان انت معاك فلوس، او تخيلات جنسيه مثلا، او ايا كانت. تخيل ان انا مثلا عندي عضلات كتير فشخ، وده يا جدعان مفيش تمام. او حاجه انا عندي القدره ان انا اعملها لو كنت او بقى انا مش انا لو انا ما بحبش حد دور الضحيه. انت لو كنت عايز تعمل حاجه كنت هتعملها. استنى الصوت ده يعني. انت لو كنت عايز تعمل حاجه كنت هتعملها، بس اللي هو ان انا كنت دايما بفكر في حته ان انا بلعب 90 دقيقه كامله في نهائي كاس عالم، وانا وصلت بقى يعني انا المفروض انا يعني فاهم، انا موصل مصر كاس عالم 5 مرات يا جدعان، نهائي كاس عالم. خساره ماليش دعوه فاهم، بس سيبناش. لا كنت برسم سيناريوهات بقى. انا بلعب مش عارف ايه، فدخلت التحام جامد ومش عارف، انا اهم لعيب كده كده في المنتخب خلاص. تمام، فانا اهم لعيب في المنتخب.
فتعرضت لاصابه جامده ومش عارف ايه، وكملت واتحملت على نفسي، وفي اخر دقيقه رحت نطيت جبت بالهيد جول مثلا، وانا مش قد كده في الهيدات مثلا. يعني مش ابرز نقطه عندي، فاهم؟ مش ابرز بقى، يعني مش فاهم؟ مش اكتر حته فيها بروز يعني لا، وبتاع تك جبتها بقى وخلاص، مصر كسبت كاس العالم. وانا طبعا لازم اكون الكابتن علشان انا اللي ارفع انت فاهم هو يعني، ولا انت ايه رايك؟ وفاهم بس. وحته تواضع بقى ماشي، نرجع لموضوعنا. نرجع لموضوعنا عشان احنا ايه داخلين في 3-4 ساعات اهو. بس انت اللي شدتني. وفي كنت- سيناريو تاني ان انا بقى خسرت بقى في كاس عالم. لا انت بنرجع بس لا، احنا ماشي. بنقول لك، انا بقول ان انت بتحاول تعمل ده لان انت ما بتبقاش راضي مثلا عن الواقع بتاعك، او انت على الاقل عندك احلام ونفسك تحققها، مش لازم تكون حاجه سلبيه، يعني ممكن تبقى انت ده حاجه ايجابيه، او ممكن تكون انت بتعمل مديتيشن على حاجه. ده هبدا اتكلم انجليزي اهو. بتعمل مديتيشن على حاجه، بمعنى ان انت تلعب كوره، فانت بتتخيل نفسك في الملعب وحصل كذا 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 كذا، فانت هتعمل ازاي. زي لما انا بقى كنت بتكلم عليها من شويه، كنت عايز اوصل معاك للنقطه دي. كنت بقول لك انت لما قلت لك صلي على النبي، هل انت فكرت؟ قلت عليه الصلاه والسلام من غير ما تفكر. ليه؟ لان انت اوريدي فكرت فيها قبل كده وعارف الرد بتاعها. فلو انت فعلا بتعمل ده على الستيب الجايه في حياتك، حياتك هتتغير. يعني لو انا دلوقتي جيت تخيلت نفسي وانا بتكلم مع زبون وببيع له، وانا دلوقتي عندي القدره ان انا اعمل ده، هبيع اكتر. لو انا بلعب كوره وبنزل الملعب كل يوم وانا في المركز بتاعي تخيلت حاجه، هعملها اكتر. لو انا بتمرن على الهيدر وتخيلت هيدر، هعمله اكتر. يعني هبقى موست لايكلي ان انا اعمله. لو النسبه ان انا اعمله 10%، هيبقى النسبه ان انا اعمله 20%، حتى لو مش هقدر اعمله برضه، حتى لو انا فاشل فيه. لو انا ما بعرفش اعمله، بقول لك النسبه فيه 10%، ان هي تيجي 10% اللي ايه ربنا عايزها تيجي، فاهم؟ انا ربنا عايزها تيجي طبعا 100% يعني، بس بتكلم ايه اللي هو انت ما تقدرش تتحكم فيها، هنحطها انها ب 10% يعني افتراض. بلاش يا عم 10. لو ان انت ربنا عايزك تعملها ايه اللي انا بقوله ده، اللي هو انت ما بتعرفش، ما فيش خالص، بس هي مقدره لك انها تنزل بالزاويه دي. لو انت بتفكر فيها قبل كده، فانت موست لايكلي ان انت هتعمل الحركه الصح. لان انت هتفكر ان انا اعمل كده بس دي الزاويه. لا يبقى اعمل يبقى اعمل كده، يبقى اعملها كده، يبقى اعملها كده. تبدا بقى تفكر، فاهم؟ فنفس الكلام ده اللي كنت بقوله في الاول. فهو جميل ان انت تفكر في مواقف لسه ما حصلتش، بس هل الموقف دي له علاقه بالواقع؟ دي النقطه اللي بقى كنت بتكلم فيها. ففي الاغلب انت لو مش راضي عن الواقع بتاعك، تبدا تفكر في واقع اخر او في حاجه تانية. ودي ليها حل سهل جدا. ليها حل سهل جدا. هقول لك ليها حل سهل جدا، بس من غير ما تعمله بالطريقه الغلط. كنت منزل تويتر عندي على اكس، على منصه اكس. كنت بقول فيها ايه؟ كنت بقول فيها ان انا كنت بحاول ما اتكلمش عن احلامي قدام اي حد اطلاقا. اي حلم عندي غير منطقي، تمام؟ يعني انا الغلط اللي بعمله ده تتكلم عن حلم. اللي مصر في كاس العالم. لا مش لا مش دي لما تبقى انت مقتنع ان انت هتعمل حاجه فعلا وانت بتسعى فيها. بتكلم بقى عن نوع تاني من الاحلام، اللي هو انت بتقول مثلا انا عندي 40 سنه ان شاء الله هكون عملت كذا وكذا وكذا في خلال الكام سنه دول، فهوصل لكذا. انا ما كنتش بقول حاجه زي دي لحد، ما كنتش بحب اقولها لحد. عامه معاك. ده بيعمل لك نوع من الانفصال عن الواقع بقى. اه واخد بالك ان انت يعني احنا اللي بنتكلم فيه ان انت في احلام بتعمل لك انفصال، وفي احلام بتبقى مرتبطه بالواقع. فالكويسه اللي بتبقى مرتبطه بالواقع، انت ربنا اداك ملكه دلوقتي فانت بتستخدمها لحاجه كويسه. انت ربنا اداك القدره على التخيل، فانت المفروض تستخدمه لان انت تتخيل حاجه مفيده ليك بقى في الواقع بتاعك، مش نقعد نتخيل بس. يعني اقصد ان ربنا اداك حاجه فهي مفيده ليك، زي ما ربنا مثلا اداك مثلا الشهوه مثلا لاي حاجه في الحياه. الشهوه دي محرك حلو جدا، بس لما تبقى انت مش بتسعى بقى لحمايه الشهوه، مش تبقى بتسعى لحمايه الحلم. ده اللي كنت هقوله. انت دلوقتي عندك حلم، طول ما انت بتحاول انك تحمي الحلم بان انت طول ما انت بتحاول انك ما تقولهوش لحد ومفكر انك كده بتحميه، عشان لو انت قلت لحد ممكن يحبطك مثلا، فهو انت كده سيمبلي بتمنع الحلم ان هو يبقى حقيقه. انت بتخليه حلم لانك انت مش عايز تخليه يحتك بالواقع نهائي. ودي انا جربتها في حاجه قريب عن وعي بقى. عملت ايه؟ او مش عن وعي، مش بنسبه 100%، بنسبه 50% كنت واعي للي انا بعمله. رحت قلت لاصحابي وقلت لك انت كنت منهم لما قلت لك انا مسافر كذا، خلاص انا مسافر خلاص. عامه صدقت وما
لانك عندك بوتنشال لكده. الله يكرمك يا رب، الله يرزقك، الله يرزقك. بس فانت لما تعمل حاجه بعد كده زي كده اختار حاجه مستحيل، فاهم؟ اضحك عليها. ما هو دي بقى الفكره، ان انت بتختار دلوقتي بتحاول تحلم، بس تحاول تحلم ما هو مرتبط بالواقع. ده اللي انا كنت بتكلم فيه. انا مثلا دلوقتي اجي بكره مثلا اقول لك ايه، انا اشتغلت سيلز عربيات، مش هتصدق. لا انت لو قلتها لي انا هصدقك. انت لو قلت لي جاي شغلانه سيلز عربيات مثلا، انا هصدقك ليه؟ فعلا انت تقدر تعمل ده. يعني لما قلت لك انا مسافر بكره كذا، هل انا كان ينفع فعلا اسافر بكره؟ بالظبط. لا يعني بس غريبه برضو. بس انت كسائل ممكن انت لو جيت تحاول. قلت لي سيلز عربيات قلت لك هقول لك ايه العلاقه ده بده، فاهم؟ انا لا، انت ممكن. بالظبط. لان انت دلوقتي شغال، انت دلوقتي شغلانتك تعتبر سيلز. قلت لك انا لقيت واسطه في نادي، مش هتصدق. هصدق بالظبط. لو انت قلت لي انا رايح العب بكره، او شافني امبارح ومش عارف ايه وبتاع، ممكن ما صدقش، اللي هو ايه، نوع من بس عشان ما بحس ان انا مغفل وبتاع. بس انا يعني اتمنى ان ده يبقى حقيقه. ودي هتجيبنا لنقطه ثانيه، بس ايه، يبقى فكرني بيها. فكره ان انت الناس اللي حواليك بتبقى عايزاك تبقى فين، بس هنجيلها بعدين. انت دلوقتي فكرني تقول ايه. احنا قلنا سيلز عربيات. انت دلوقتي احلامك بتقولها للناس. انا لما جيت قلت لكم انا مسافر كذا، ده خلاني تعالى يا عم اقولها. انا ليه بقول كذا؟ قلت لهم انا مسافر بلجيكا، جالي شغل برمجه هناك ومسافر بلجيكا. ده خلاني بعدها مش طايق نفسي اطلاقا طول ما انا ما بتحركش في الاتجاه ده. ليه؟ لانه انا خليته ارتبط بالواقع، فبقيت حاسس انه ما هو يا جماعه، انما طول ما انا حاطط في دماغي نفسي اسافر، نفسي ابقى قاعد مرتاح، قاعد كده. ده انا يا لو الواحد يسافر ياه بتبقى مبسوط وانت بتفكر. انما انت لو خليته واقع هتتضايق. ليه؟ انا مش هناك دلوقتي. فده هيزقك اكتر ان انت تعمله. كنت متضايق منك رحت، كنت حاسك بقى ان انت هتكرف لي بقى، مش هتبعت لي زياره لبلجيكا عشان دي بقى النقطه اللي كنت بتكلم فيها. اكتشفوا. دي بقى النقطه الثانيه اللي كنت عايز اتكلم فيها. الناس بتبقى عايزاك فين. في الاغلب محدش عايزك. لو انت عندك بوتنشال لاي حاجه في الحياه، محدش عايزك تقعد معاه، محدش عايزك تفضل تصاحبه، محدش منتظر منك الحاجات دي كلها. يعني انا دلوقتي لو انا لعيب كوره جامد قوي، بلعب مع ناس في حجز خماسي، هم مش لعيبه، هم عاديين. او انا دلوقتي واحد ذكي جدا بس شغال في محل، الناس اللي في المحل يبقوا متضايقين من وجودك، هم مستفزين منك. امشي بقى يا اخي، روح بقى شوف. مش انت يا عم روح شوف يا عم شغلانه، يا عم روح يا عم. حسيتها. انت بتحسسنا في الشغلانه دي اللي احنا اصلا مناسبين ليها، هو ده مكاننا. انت بتحسسنا ان احنا قليلين. ايوه. مع انه ده ليه؟ لانه روح بقى يا عم، حتى على الاقل لما احتاج حاجه اعرف اطلبها منك، فاهم؟ انما طول ما انا عندي بوتنشال بس انا بقول ايه، لا اصل دول اصحابي، اصل دول اهلي، اصل دول يا عم سافر، هم عايزينك تسافر. هو انت ابوك ولا امك عايزينك قاعد جنبهم؟ حتى لو هم بيقولوا لك كده يا عم، انا دي مش حاجه بوزيتيف. يعني هم لو بيقولوا لك كده، هم كده مش عايزين مصلحتك. انت مصلحتك في ان انت مثلا تروح يا عم. مش بقول لك تسافر اوروبا مثلا، ممكن يبقى فانت مش عايز تسافر اوروبا عشان مثلا ما تتفتنش ولا بتاع، وده برده مش مبرر. يعني انت لو انسان قوي هتبقى قوي في اي حته. العربيه برضه حتى بقت فيها فتن. صح، انت هنا في مصر ما فيش فتن. جدع، الله ينور شكرا. بس فهل انت هنا ما عندكش فتن؟ هو هناك اسهل. دبي كانت مصيبه اكتر برضه. هو هناك اسهل. بتتكلم يعني في تمام في الحتت دي. دبي كانت مع هي ستيل. كنت اقول حاجه كنت هتقول لفظ. لا كنت اقول حاجه حصل، يعني حاجه حصلت. يا نهار ابيض، لا ركز كده ركز. انا دلوقتي مش مقتنع ان ده ولا انا. عادي، مش لازم تقتنع، مش لازم تقتنع. المهم ان احنا بنتكلم قدام كامل. ف دي الستيب انا عملت انلوك في حياتي دلوقتي، اقعد ساكت بقى. ما انا بقول لك دي ستيب. انت بتاخد ستيب، مش لازم اللي بعدها ايه، بس تاخد ستيب. فكنا بنقول ايه؟ كنا بنقول ان انت ايا كان سببك ان انت مش عايز تسافر، بس كده يعني من ده بلاش نضحك على نفسنا. فلنقل ان انت ان انت بتقول مش عايز تسافر مثلا عشان اقعد جنب اهلي. صدقني هم مش عايزين منك حاجه. يعني انت بتعمل لهم ايه؟ ولو هم عايزينك تقعد عشان هم انت بتعمل لهم حاجه، يبقى هم كده مش فارق معاهم غير مصلحتهم. هم كده اشخاص انانيين. يعني انا دلوقتي لو بقول لك يا ابني ما تسافرش، انا بحبك تقعد معايا، انا كده اناني جدا. في فرق. انا كده اناني جدا. اللي هو بقول لك انت هتوحشني بس. ايوه هتوحشني بس روح، انا مبسوط لك. بحبك تقعد معايا فشخ. ايوه بس انت روح. احسن لك. عمرها ما تبقى قعدتنا مع بعض. ليه؟ لان احنا
احنا ده يعني ماشي، روح انت اعمل الحاجه اللي انت شاطر فيها قوي وانجح فيها واعمل فيها حاجه تساعد البشريه مثلا، وانا هروح اعمل الحاجه اللي انا ناجح فيها جدا، ويا ريت يا ريت نتقابل في الطريق. اتمنى ده، بس لو ما اتقابلناش في الطريق احنا المفروض ان احنا نتقابل في الاخره يعني. فانا لو رحت مثلا مسافر اصيف هموت، تمام، قلنا بس اهلي خايفين عليا هموت. طب ما انا لو فضلت بفكر في ده، يعني انا بفكر في حاجه حلوه قوي. هو انا ليه عمري ما جه في بالي مثلا ان انا اسافر اسوان بالعجله مثلا؟ هل انا ما اقدرش اعمل ده؟ هتقدر. بس شعور ان انت بتبعد، والشعور اللي اهلك في الاغلب هم اللي زرعوه فيك او الناس اللي حواليك زرعوه فيك ان انت ما ينفعش تمشي. واخد بالك ان انت حتى لو انت عايز بقى تمشي فعلا، انت حاسس انك انت ما ينفعش تمشي. عارف انت الناس اللي بيقعدوا يقولوا افتحوا لنا الحدود؟ عارف انت الطريقه دي؟ هو برضو في الاغلب وانا بحط نفسي مكانهم، هي لو اتفتحت انا مش هحس ان انا عارف اروح. شعور ان انا رايح ده مش غريب. في ناس ما عندهمش الشعور ده، بس انا بتكلم في النقطه بقى بتاعت ما ايه. عندهمش الشعور بسبب ان هم بيبقوا مش باقيين على حاجه يعني مثلا. دي حلوه، بس انت المفروض يعني مش باقي على حاجه تبقى بشكل ايجابي برضه. انا مش باقي على حاجه، لان زي ما احنا قلنا ايه، احنا في الاخر في الاول وفي الاخر كلنا هنتقابل في الاخره. انما تبقى مش باقي على الاخره دي، ده مش باقي بشكل سلبي برضه. في ناس تبقى مش باقيه على الاخره حتى. لا هو في ناس مش باقي على الدنيا، اللي هو مثلا مش باقي على الدنيا ومش باقي على الاخره، اللي هو كل حد بيبقى مستبيع في الدنيا، بيعمل حاجات حرام في الدنيا عشان هو مش باقي على الاخره. ده اللي انا بتكلم فيه. في يقول لك انا مش باقي فبيقتل وبيدبح وبيعمل. لا اللي قصدي عليه ان هو مثلا انا بوضح ملوش يعني. حد عزيز. انا بتكلم ان كل حاجه ليها جانب ايجابي وجانب حد سلبي. هيزعل عليه لو مات، فيلا صح. يا عم. ايوه. طب انت بقى ليه تخلي الناس اللي هي هتزعل لما انت تسافر مثلا تخليهم يتحكموا فيك ويربطوك مثلا؟ خد حريتك يا اخي يعني، يعمل الاحسن لك. لانه في الاول في الاخر انا لما اسافر بس انت هنا عايش وهنا عايش، فمش وهقول لك بقى الحته بقى اللي هم عايزينك اصلا تسافر عشانها. انه انا لما اسافر واجي لما انزل مثلا اطلعهم، او من غير ما انزل اطلعهم حج مثلا، هل هم يبقوا مبسوطين بده قعدتك جنبهم اكتر؟ لو هم مبسوطين بقعدتك جنبهم اكتر من الحج، احنا كده بس خلاص انا مش محتاج اتكلم. فاهم؟ عامة القعدة الزيادة او ان انت تكون في وش الوش في واحد، دي اكتر حاجة تكرهك في البني ادم. عايز اقول لك حاجه على اختي الصغيره. يعني هتكلم على شخص من حياتي. اختي الصغيره هي يعني هي مش مدركه يعني ايه حب. تمام كده كده. في ناس بتدركه من الاطفال بيدركوه جدا. بس حتى لو هي مدركه ان امي ما بتحبهاش، هي هتفضل تسعى لانها تمسك في امي. وده احنا بنشوف اطفال صغيره كتيره جدا، اللي هو بتاع ماما سيبيني ورايح المدرسه ليه؟ عشان هي معلماه ان انت لو بعدت عني انت كده ما بتحبنيش. هو لو ما بيحبهاش بس هو مش عايز يبعد عشان هي ما تقولش ده ما بيحبنيش. او لو انت بعدت عني كده انت في حته مش في السيف زون. برضه صح ان هو ان انا ابدا اعوده ان انت وطول ما انت قريب انا بساعدك بعمل لك بسوي لك. ده مش صح برضه. حتى تلاقي ناس ما بتسافرش ما بيشتغلش بره يقول لك انا هغسل لنفسي، انا هعمل اكل لنفسي. يا نهار اسوح بجد. بجد انت بتفكر كده؟ يا نهار ابيض. فاهم؟ هي صراحه هقول لك هي عيب. ده عيب. ما فيش صراحه. ده عيب قوي. لو انت متعود على حاجه تانية هي معاناه، ما هو غلط ان انا اعودك على كده. غلط ان انا اعودك على كده برضه. هي معاناه بس مش دي اللي هتوقفك. وغلط ان انت بتحب امك عشان بتعمل لك اكل. مش دي اللي هتوقفك. يعني مثلا عمر مرموش ده مثلا كان طلع وبيقول لك ما عارف يعني، راح يجيب تيشيرت لنفسه، التيشيرت حطه في الغساله كاش، مش عارف يعمل الاكل لنفسه في اول سنه. بس هل هو وقف؟ عانى يا عم، هو عانى بس ما وقفش. صح. بس هو خد الستيب. انا بتكلم على اللي ما بياخدش بقى. بتكلم على اللي ما بياخدش. هو ممكن تفكر فيها ان هي حاجه هتعاني فيها في الاول، بس مش دي اللي هتفكر تاخد كل تفكيرك ان هي توقفك. صح. انا بتكلم عن احنا اوفركم، مش بقى يعني مش بتكلم عن ايه اللي حصل او ايه اللي حاصل دلوقتي ان انا مثلا عندي مشكله مع كذا. لا، اوفركم بقى يعني عدي بقى، روح للي بعده، روح للستيب اللي بعدها. فاهم؟ روح للليفل اللي بعده. مش هنفضل واقفين عند الليفل ده. فده اللي انا اقصده يعني، انه ماشي انت دلوقتي عندك الحته دي مع اهلك مثلا وحاسس يا حبيبي عيب يعني. ثانيه كمل وانا معاك. انا مش فاكرك تقول ايه. انا سقطت. احنا ممكن على فكره ان ممكن نختم. انا شايف ان كفايه قوي كده. بس اللي هو ايه يعني، عامه انا مبسوط ان حاجه زي دي مش هتتذاع، صح ولا؟ مش كان الناس بتستغرب لما بعمل ريكوردات طويله؟ الفيديو ده كام دقيقه؟ شايف؟ يا لهوي. الناس بقى بتستغرب لما بعمل ريكوردات طويله. اللي هو يا ابني انا لو قعدت اتكلم في موضوع واحد من اللي احنا اتكلمنا فيه وانا هعمل لك ريكورد 3 دقايق. ايه ده ده حبه حلوين دول. انا عامه عمري في حياتي عملت كده ما افتكر.
ما افتكرش ان انا كنت افكر اعمل كده يعني. تبا الارهاب الاجتماعي. للارهاب الاجتماعي. الارهاب الاجتماعي يعني. فالحمد لله يعني. استنى بس انا بدور على الفلاشه وبص هبتدي راجلش تاني في الكلام. طيب تعالى نودع الناس. هات العصايه دي عشان تعالى نودع الناس ونصور الاوترو. اهو ماشي. نصور اسمه ايه الصمني انا عليا مع ابتسامات. مع برج بيزا المائل اللي ورا ده. ولا دي مش حلوه بس بس كده خلاص. عليا ابتسامات مش في محلها. مش في محل، امال في محل مين؟ احنا في محل محلها يا عم، مكانها يعني. بنمشي ازاي؟ احنا حرفيا دلوقتي في الباك رومز، يعني في بره ديكور ومكان في لا يعني احنا قاعدين في الباك رومز يعني. ده مش ده مش احنا والله. يعني ده اليمه التانية بتاعته عليها حاجات اهو باينه ولا ايه؟ في بره في عيشه بره. في ديكور بره، في عيشه بره، في بني ادمين، في حياه يعني. الناس بتبص المكان ده انه انضف مكان في القريه. هي مش قريه بس احنا بوظنا الدنيا كلها. السلام عليكم يا اسطى. بس لما بضحك لما بتكلم بص بيعمل احمر ثانيه. بس والله كنت عايز يعني تحت عامه يعني. يلا بيس اوت. استنى بيس اوت.